يا جماعة، أخي أبو شهاب طلع سياحة على المحيط المتجمد، بده يغير جو، وأنا بصفتي أخو العقيد بدي أمسك مطرحه ودير أمور الحارة. وأبو شهاب كم يوم بده يغيب؟ شالف 3 أيام، روح قبل أرجع إن شاء الله. وأنا بوعدكم إني رح أحسن أوضاع الحارة. إيه شيخي، بصفتك مدير أعمالي، شو في عندنا نشاطات اليوم؟ مثل ما بتعرف يا أبو قاسم، يا ريت تناديني الزعيم. رمضان على البواب، ومثل ما بتعرف رمضان بده مصاري كتير، ولهيك نحن أعضاوات الحارة خصصنا معونة شهرية للعائلات الفقيرة من صندوق الحارة. أنا صندوق هاد. الصندوق يلي سلمك إياه أبو شهاب قبل ما يروح، صندوق الحارة. أنا كنت بظن أنه أبو شهاب عطاني مصاري الصندوق من شان اتشبرق فيه هون لأني العقيد جديد. صرفت المصاري؟ لك شو عملت يا أبو قاسم؟ حبيبي لا تكون دافع من جيبتك وأنا ماني دريان. خلص غير الموضوع. شو في عدنا كمان؟ طالما مصاري الصندوق راحوا، ما في غير غلة محصول أرض الوقف. لا تتعب حالك شيخي، ليش؟ لأنه ما ضل في أرض وقف. شو عملت فيها كمان؟ حولت لملعب كرة قدم مشان اللاعب حارة أبو النار. آخ يا راسي، أفضل شي نستشير أبو عصام، لأنه عنده خبرة بهالأمور. لا تجيب لي سيرة أبو البطيخ. بعد ما طلق أختي سعاد قلعته من الحارة وحولت دكانته لصالة بلياردو. السلام عليكم. يا كريم يا رب. لا شو هالحمار هاد، كيف بيسلموا الحارة لواحد مثل هاد؟ لك شوي تاني ببيع الحارة كلها. معك حق أبو حاتم، إذا تأخر أبو شهاب أكتر ما راح يلاقي حارة أصلا.